عمان اف ام تقدم هلا وغلا هلا وغلا هلا وغلا هلا وغلا. هلا في غايب ما غاب عليهم غاب. هلا وغلا. بديتك لا تطق الباب. هلا وغلا كل جمعة من 5:30 ل7. هلا وغلا. عدد دقات قلبي في غيابه. هلا باللي بات والشوق. هلا وغلا. عليك والله قلبي ما صفبه. هلا وغلا إعداد وتقديم شاهر قدر. جمعت الشوق وهديت عيونك. هلا وغلا. وكل الحب في دربك نثرته. هلا وغلا. وعطرت المشاعر من جنونك. وزفيت العمر لك لو خسرته. جمعت الشوق وهديت عيونك. هلا وغلا. وكل الحب في دربك نثرته. وعطرت. طبتم وطاب مساءكم أحبائي المستمعين، وهلا وكل الغلا فيكم، وحياكم الله في هذه الحلقة الجديدة من حلقات برنامجكم هلا وغلا ويا مية هلا. يرافقني هذا المساء من المراقبة الرئيسية الزميل إسماعيل النجار، من التنفيذ الهندسي الزميل رامي الصرايرة. أبكي على ما جرالي يا هلي، قلبي أنا بالمحبة مبتلي، ولا حصل من يحل المشكلة، مع نعيم العود أنا لي مسألة. أبكي على ما جرالي يا هلي، قلبي أنا بالمحبة مبتلي، ولا حصل من يحل المشكلة، مع نعيم العود أنا لي مسألة. ننتظر مشاركاتكم وهواتفكم على 47 47 116 47 205 وحياكم الله. روحي تراها في خطر، كل من اللي على بالي خطر، والحب كله على العاشق خطر، كم واحد ما حصل من ممشلا. يا ناس روحي تراها في خطر، كل من اللي على بالي خطر، والحب كله على العاشق خطر، كم واحد ما حصل من ممشلا. يا هلي قلبي أنا بالمحبة مبتلي، ولا حصل من يحل المشكلة، مع نعيم العود أنا لي مسألة. صابني يعطف علي، وإن كنت مخطي فلا يزعل علي، وإن كان جاني حبيبي ما علي، خلوا حبيبي يجيني واسأله. قولوا لي من صابني يعطف علي، وإن كنت مخطي فلا يزعل علي، وإن كان جاني حبيبي ما علي، خلوا حبيبي يجيني واسأله. يا هلي بالمحبة مبتلي، ولا حصل يحل المشكلة، مع نعيم العود أنا لي مسألة. هلا وغلا مرة ثانية أعزائي المستمعين، وحياكم الله. ومع ضيفنا الليلة ضيف غير ضيفنا، شاعر مثقف متميز، له باع طويل وبارز على الساحة الشعرية في المملكة العربية السعودية والوطن العربي. شاعر شارك في كثير من الفعاليات المحلية والعربية، يملك الكثير من فنون الإبداع والتميز، يرقى بالقصيدة ويسمو بالحرف شاعر يرقى بالقصيدة ويسمو بالحرف ويزهو بالمعنى. نرحب وإياكم الليلة بالشاعر السعودي الأخ أحمد المنتشري. نقول لك هلا وغلا فيك أخ أحمد، حياك الله. أهلا وسهلا فيكم، حياكم الله وطاب مساكم، وأقول هلا وغلا
برنامج الشعر وأهله على إذاعة أثير عمان يسامع، تقدمه الجمهور يسمع له من غرب كازا إلى مسبق لنجان، وسلام باسم العرب كلنا على نهله درب الشام والبرنامج الآن. أهلا وسهلا فيكم جميعا. هلا وحياك الله أخوي أحمد أبو عبد العزيز، نقول لك هلا وغلا فيك بإذاعة عمان اف ام، وحياك الله باسم مستمعين كل إذاعة عمان. حياكم الله وأهلا وسهلا فيكم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لنقدم شيء جميل لمستمعينا هذا المساء إن شاء الله تعالى. إن شاء الله. وأكيد الليلة إن شاء الله راح يكون ليلة مساء شعر رائع وقصائد رائعة، لأني أنا أعرف من هو الأخ أحمد المنتشري. إن شاء الله تعالى، والله يجملنا مع الجميع بإذن الله. الله يخليك وسلمك. طبعا بداية أنا والمستمعين إذاعة عمان ومستمعين برنامج هلا وغلا تحديدا حابين نتعرف على الشاعر أحمد المنتشري أكثر، ونتعرف عليك كشاعر وكإنسان. حياكم الله. أحمد المنتشري شاعر بسيط، عشت في بيئة بسيطة في تهامة جنوب المملكة العربية السعودية. نعم. متزوج، عندي 5 أولاد ما شاء الله و3 بنات، وأقرب الشعر من أكثر من حوالي 30 عام، لكن طبعا لطبيعة العمل ما تفرط للشعر إلا بعد ما زي ما يقولوا إحنا للتقاعد. نعم. فكان عندي فرصة على الاطلاع أكثر وعلى الإنتاج أكثر. عندي ديوان شعري واحد له ديوان ثغر المطر تحت الطباعة حاليا. يعني شاركت في أكثر من فعاليات محلية، وكذلك كان لي أكثر من لقاء صحفي في أكثر من صحيفة محلية، وأيضا صحف خليجية منها مقامات أدبية في الصباح الكويتية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون من كل ما نكتبه شاهد لنا لا علينا بإذن الله تعالى. ما شاء الله عليك. أكيد إن شاء الله راح يكون ديوان جميل بجمالية ديوانك السابق بوح القصيد. إن شاء الله تعالى بإذن الله. إن شاء الله. آخر أخبارك الشعرية الآن، عندك مشاركات، عندك مسابقات، أشياء؟ والله حاليا يعني من 6 أشهر وجاي أنا توقفت بسبب إنه في عملية إعادة ترتيب، وأيضا كذلك إصدار ديوان اللي هو ديوان ثغر المطر، وبعد كذا نبدأ على عملية يعني التجهيز للقادم بإذن الله تعالى. نعم. الأمسيات أنا شاركت في أكثر من أمسية، بس طبعا كان الكلام هذا حوالي تقريبا عام ونصف إلى العامين في مكة، وأيضا في أمسيات شعرية موجودة في القنفذة، وأيضا عندنا في مناسبات كثيرة هنا بالمحافظة الغربيات، أيضا في مهرجانات الاحتفالات الوطنية. اليوم الوطني أيضا شاركت في مهرجان المحافظة، وكان لي قصيدة رسمية بالمحافظة، والحمد لله نحاول قدر الاستطاعة أن نرضي الجمهور بما يشبع نهمهم الشعري بإذن الله تعالى. ما شاء الله عليكم، دائما يعني شاعر مبدع وتملك زمام الأمور بالقصيدة دائما. شهادتكم نعتز فيها، ونسأل الله يكون عند حسن الظن دائما إن شاء الله. أخوي طبعا أكيد المستمع الآن حاب يسمع منك قصيدة، فإيش تسمعه؟ المستمع أسمعكم آخر قصيدة كتبتها تقريبا قبل يومين، يا ريت، اللي هي المستحيل، بعنوان المستحيل. أقول: إجفاية العصر وقبالك ليالي الشتاء، تعزف عليها حنايا الشوق لحن الرحيل، حتى ظهر لي نتوءها في غروب الحتى، وبان لون الشغل يحكي طلايع سهيل، وكل ما جيت أخبي عن عيون النتا يقول لي شوفي يبدأ غيتها كل ليل. يا سلام. وكل ما جيت أخبي عن عيون النتا يقول لي شوفي ويبدأ غيتها كل ليل، إلى متى سكت الساعة تعيد المتى، وإلى متى والأماني تنظر المستحيل، أخذت من تجربة عمري صعيب العتا، وأخذت من مدرسة حبك سموم المديل، يا كم درسنا بها جلتا ودال جتا، لكن جبر الخوارزمي حسابه بخيل، ما خط للهندسة معنى انتظار الفتى، ولا تسطر زوايا المنقلة مستطيل، ولا شرح سيرة الفرحة لعمر شتى، ولا وضع نظرية للملاذ دليل، يعني ليالي الشتاء هي ليالي الشتاء، البرد والبعد وهات انتظار الخليل. الله الله، هذه قصيدة فلسفية.
والله تقدر تقول يعني هي فيها نوع من الفلسفة. هي فلسفة مع الرمزية كلها. نعم. ورياضيات. لا مستعد أيام الدراسة. ما شاء الله عليك، ما قصرت. الحمد لله. الله يخليك. الفيلسوف على طار الفلسفة، الفيلسوف أفلاطون يقول كل إنسان يصبح شاعر إذا لامس قلبه الحب. الشاعر أحمد المنتشري، إيش رأيك بهالكلام؟ مو لازم أنه يكون شاعر. إذا الشعر مو في الحب فقط، الشعر في الفروسية، الشعر في الطبيعة، الشعر في مدح الرجال، الشعر يعني في موقف. لكن الشاعر ممكن يكون شاعر يعني أو نفرض عليه شاعر عندما يكون نشأ في بيئة شعر، نشأ في بيت شعر، يشرب يكون زاده وشربه من الشعر نفسه. فلما تكون انت في بيئة شعر اكيد راح تتاثر، واكيد راح تحصل على خاصة لما تكون الموهبة موجودة عندك، فقط تحتاج للصدق. هنا يظهر الشاعر. الحب يمكن يكون تبعات اخرى، ما يكون شيء رئيسي. فأفلاطون يمكن انه قال الكلام هذا في نظرية بزاوية فلسفية، بينما الواقع اللي يظهر الشاعر هي البيئة اللي يعيش فيها، الجو المناسب اللي يعيش فيه. هنا يظهر الشاعر الحقيقي. صحيح. أما الشاعر مصنوع فهلم جرى كثير يكونوا على يأخذوا في المسار قليل يتوقفوا لأنه ما عندهم الإمداد الكافي. صحيح. أحمد المنتشري، بوح القصيد، هل وجدت من الشعراء من يحاول التجديد في القصيدة بالعصر الحالي؟ حقيقة سؤال جميل وخطير بنفس الوقت. أولا في عبر برنامج هلا وغلا أعجبني شعر النبط العربي للشاعر الجميل رحمة الله عليه سعد بن جبلان. رحمة الله عليه. كان له هرم من أهرام الشعر النبطي صراحة بالعصر الحالي، وله بصمة جميلة في الشعر النبطي. نعم. في عصر الحاضر بالفعل. يكفي أن لو خط سير يعني واحد ثابت في قراءة قصائده، في ابتهالاته اللي الكل يتخنى فيها، فنقول أحسن الله عز وجل قصيدتي. الشيء الطرف الآخر من القصيد من السؤال، الشعر كل أسف أنه أصبحت القصيدة تقليدية في العصر الحاضر. وزن وقافية ومعنى والسلام، يعني ما في محاولة في تجديد، في إظهار شيء تشويقي. أنا في أحد الأخوان الدكتور حامد الزوج الله يذكره بالخير وأمسي عليه على هذا البرنامج، فجاءني يوم بقصيدة نظم عجيبة جدا مقفى، حيث أن كل شطر يبدأ بآخر كلمة في الشطر الذي قبله. فكان يعني أنا أعتبره نوع من نوع التجديد لما يكون في شيء جديد على الساحة. أنا قرأت القصيدة العجيب فيها إنه رغم ذلك ورغم يعني اعتناؤه فيها، إلا إنها أظهرت ترابط عجيب في المعنى وفي البناء بشيء غير فوق الخيال. فهذا من أنواع التجديد. يعني المفردة يأتي تجديدها من خلال الثقافة، من خلال القراءة، من خلال البيئات المجتمعية، الاطلاع على المفردات قد تكون يعني جديدة على الشاعر، هنا ممكن يوظفها في عملية تجديد خاصة. ولذلك شعراءنا في الوقت الحاضر للأسف أنهم اهتموا بالقصيدة كحدث ولم يهتموا بها كفلسفة للمستقبل. نعم. هذا وجهة نظري في هذا الأمر أستاذ شاعر. صحيح. وراح نكمل معك الحديث وناخذ قصيدة، بس ناخذ هذا الاتصال. ألو. ألو، مساء الخير ويعطيكم العافية. هلا مساء الورد. بمسي عليكي إعلاميتنا طبعا الغالي. هلا بالشاعرة سحر أحمد. الله يسعدك حبيبتي، وبمسي طبعا على شاعرنا وبقول له ألف صحة لسانات، يعني أبدع. وطبعا أكيد برنامج هلا وغلا يعني دائما بتصف في إنه ضيوفه دائما مبدعين، وأنت طبعا أكيد أستاذنا واحد منهم هذول المبدعين. لفت انتباهي في البداية أبيات أنت قدمتها لبرنامج هلا وغلا، يعني ذكرت فيها اسم هلا وغلا،
ويا ريت لو تسمحوا لي طبعا اني اهديكم هذه الابيات اولا لبرنامج هلا وغلا، لضيفنا، لكل ضيف يجي على البرنامج، لاداره البرنامج. تسلمي. الله يعني تنال اعجابكم. بقول هلا وغلا ممزوجة ورد وزهور ابثها تقدير، في ليل ضافي اللي لها بصمات، بالقاف والسور وبحرفها المحتار، تلقى مرافي هلا وغلا وانثار، للقاف يا دور في حسها نبع الشعر، والقوافي بس السؤال اللي يبي مطلع النور، بس السؤال اللي يبي مطلع النور، يبي إجابة شرحها شرح وافي، ليل وأرد حبر وورد، دمع منثور وعمر انقضى مع بان، به يوم صافي هل بعدها يمكن تجي لحظة سرور، وباسمك لقى تنسي مرارة تجافي، أهلا هلا طيب وشدا برد وعطور، نسمة غلا رمز القلوب النظافي. وسلامكم. تسلمي، صح لسانك يا سحر. الله يسلمك يا رب يشكرك. ومشكورة على هالاتصال. أكيد شاعرنا أحمد يستمع الآن. ألف صح لسانك، تعرف القدير نص جميل ويستاهل برنامج وقائمين عليه. الله يسلمك. ومثل هؤلاء الشعراء يجب أن يضعوا في المقدمة دائما، يذكروا الساحة الشعرية بشيء جميل. فألف صح لسانك وبارك الله فيكم، شاركتوا جميل، الله يعطيك العافية ومساك جميل أنت وكل الشعراء وكل المستمعين في برنامج هلا وغلا. مساك أجمل أخويا أحمد، ونسمع قصيدة منك الآن. تبغوا وجدانية برضو ولا؟ وجدانية غزلية اللي تحب. أقول يا الغيمة اللي تعلق في رواد الهدى، اللي بقايا غرامك كان باقي شفيع، 20 عام رمتني في غياب السدى، تشوق الورد هتانة لحل الربيع صبرت، ويقنت بن الصبر ما له مدى، وإن المحبين لا طلوا غلاهم فظيع، كلابك القلب رد العقل سجل فدى، عام ورا عام والعالم الوصلت تبيع، نهار يقضيه بين أصحابنا والعدا، والليل لا حل حملني ما لا استطيع، عقدين مرت وقلبي لا ذكرتك غدا، يعزف سوانيه وهموم الليالي تشيع، وكل ما هب نسناسك وطل الندى أبكي مثل ما بكى لما فؤاد الربيع. وكل ما هب نسناسك وطل الندى أبكي مثل ما بكى لما فؤاد الربيع، والطيف لا زارني بالروح رب الصدى، يا عازف الناي هونك والحنايا تضيع، لا هي سوالف منال ولا هي بحة ندى، ترد بلبنها مساتك وتنسى الجميع، يهمني اللي لأنك فوق جنة شدى، كان الجبل طاح وطروق التهاني سريع، إلى أمتى حالنا شين حظ الردى، كل ما نوينا نعدلها يجينا صديع، وكل ما جيت أبحث للخبر مبتدأ تضيع فينا الخطأ، ما كلي إلا سريع، يا غيمة الشوق تكفي ليه لا للسدى، هلي من الدين حتى يستفيد الربيع، هلي من الدين حتى يستفيد الربيع. الله الله، صح لسانك على الأبيات الرائعة. صح حسن. يا هلا. وفي معنا اتصال. ألو، مساء الورد. هلا، شاقيت لك. هلا، حي الله. الله يخليكي، كلش ذوق. أنا كنت دائما أشارك هلا هلا. وين هالغيبة؟ والله كنت مسافرة يعني انظرينا، بس حنيت. الحمد لله على السلامة. حنيت إلك. هلا حبيبتي، هلا. كنت دائما أشارك. تحياتي لضيفك الرائع، وهو يمثل الأصالة ويمثل الحفاظ على تراثنا، وهذا أهم شيء. وإذا ممكن ستي أسأله سؤال. تفضلي. يعني أستاذي، يعني يقولون لولا المرأة لما وجد الشعر، فشو رأيك؟ لأن المرأة هي تمثل الوطن، تمثل الأم، فهل تأثرت بشيء بحيث حفزتك المرأة، سواء أمك، حبيبتك، زوجتك، أي وحدة من هؤلاء؟ ملهمة المرأة. أيوة. تفضل أبو عبد العزيز. أريد أسمع جوابك. أبشر ولا يهمك، أبشر. الله يخليك، شكرا جزيلا وأهلا بك. تسلمي حبيبتي. المرأة أختي الفاضلة، أهلا وسهلا فيك. أولا المرأة أختي الفاضلة هي نصف الثاني،
يعني مهما كان، سواء كان في الحياة في الوطن في كل شيء، هي نصف الثاني اللي أعيش من أجله. فلذلك أنا ديواني على فكرة الجديد ثور مطر في المرأة، اسم القصيدة وضعت في المرأة. رائع. طبعا هي في زوجتي، فلذلك المرأة هي الملهمة، هي الملهمة لكل شيء. هي الأم، هي الأخت، هي الزوجة، هي الحبيبة، هي الوطن، هي كل شيء. لذلك إذا كانت جو المرأة كان جو الطرف الآخر اللي هو الرجل. صحيح. لذلك هم كلهم مكملين لبعض، فلا غنى للبعض عن الآخر. نعم. لذلك هي النصف الآخر للحياة. شكرا، رائع، تحياتي. مشكورة حبيبتي عاد. ولا ضيفك. تسلمين، مشكورة. هلا هلا. نرجع لك أبو عبد العزيز، وأنت كشاعر ما شاء الله عليك شاعر محترف، ودائما تجلى قدرتك في توفير شروط القصيدة المتكاملة بالشكل والمضمون. كيف أنت كشاعر تقتنص اللحظة الشعرية وتصبها في قالب جميل حتى تخرج لوحة بديعة بشكل قصيدة رائعة مكتملة من جميع النواحي؟ لحظة القصيدة إذا أتت تأتي بلا من غير موعد. نعم. أحيانا وأنا أقود السيارة تأتيني فكرة أجنب وقت، لأن القصيدة إذا ما انكتبت في لحظتها ضعف معناها. فلذلك يعني أنا لما تأتيني الفكرة، سواء كان في منظر أمامي أو كان في فكرة في خيالي طرأت لي، أول ما توصل وأمسك الخيط على طول أوقف وأجي أكتب، سواء حتى يمكن وأنا أتكلم مع شخص آخر وجدت في بالي بيت ذو لحظة أكتبه بعد كده كم حديثا. لذلك الفكرة إذا أتت ولم تقتنص تطير ولا تعود بما يرضي الشعر. نعم. الفكرة هي روح القصيدة، فإذا استغلت استغلال مثالي أتت القصيدة مثالية. أكيد القصيدة إذا ما يكون فيها فكرة ويكون في مضمون ومعنى وقافية وهذا لا تخرج قصيدة كاملة. نعم. نعم. ونسمع منك قصيدة. طيب أعطيكم. أقول يا دار وين اللي يحبك ويغلوك، ما باقي إلا ذكريات الأماكن، ناس على بيض النوايا يحبوك وأنا ورد غليتهم من غلاكن، ناس اللي همسات اللقى كم تمنوك اللي هواهم في حناياي ماكن. يا دار ما ظنيت يا دار ينسوك، حتى ولو سود الليالي أنا ساكن، كانوا ليا مني تولهت يلقوك ومن الوفا ترسم ملامح وفاك، وكانوا ليا منك ندهت يلبوك، واليوم صرت بين يمكن ولكن لميت للذكرى تراكيل يبكوك، والنبض غيبها الصدى من بكاكن، لا منهم راحوا ولا عاجبوك، والبعد من شوف الغوالي محاكن، خلك على الذكرى عساهم حنوك حتى ولو ضاقت عليهم الساكن. يا سلام. يا سلام، صح لسانك على هالإبداع الرائع أخوي أحمد. وناخذ فاصل صغير ونرجع لك إن شاء الله. إن شاء الله. يلي براسي حايز التفكير، ليتك تحس اليوم بإحساسي، أبي علاج ألقاك للتفكير، وأبي فتات أشواق الإحساسي. يلي براسي حايز التفكير، يلي براسي حايز التفكير، ليتك تحس اليوم بإحساس، كان الألم عن خافقي
وما زلنا متواصلين معكم أعزائي المستمعين ومع شاعرنا الليلة الشاعر أحمد المنتشري. هلا وغلا فيك أخوي أحمد مرة ثانية. أهلا وسهلا بكم، حياكم الله وأهلا بعودكم مرة ثانية. يا حي الله فيك. وهذه الشيلة اللي سمعناها هي من كلماتك وأداء المنشد المعيد العسكري. نعم، المعيد العسكري. هذه فتاة أشواق. نعم، ومن عندك شيلات ما شاء الله، شيلات رائعة. الحمد لله، في كثير الخير إن شاء الله تعالى، موجود على اليوتيوب إن شاء الله، موجودة في الفيسبوك برضه، ملف الفيسبوك، ونتمنى بس انه يكون ننال على رضا المتذوق للشعر وللشيلات. ما شاء الله. لا الشيلات ما شاء الله سوقهن رائج يعني. الايام هذه سوق ما فيها كلام. اكيد. ونرجع للأسئلة، وعندي سؤال دائما بالوضع الحالي الشاعر العربي، الشعر قضية، الشعر دائما يكسر حاجز الصمت، الشعر مسكون بهموم الأمة في هذا الوضع العربي الراهن. برأيك كشاعر أنتم من الشعراء اللي لهم تواجد كبير ولهم تواجد وفعالية كبيرة على الساحة العربية، أين وقف الشعر من هموم المواطن العربي؟ الوطن العربي هم. نعم. هم مو بس للشاعر، هم لكل العرب، لكن يمكن الشاعر انه يعتبر لسان العرب بيتكلم. لذلك قضية العرب الآن يعني قبل يمكن حوالي تقريبا 20 سنة أو نقول أقرب قريب إلى 10 سنوات كان همهم قضية فلسطين. الآن قضايا صارت. أصبح العرب كله قضايا. نعم. وهذا هو الألم يعني بكل أمانة. العرب مهما كان همهم وجرحهم نازل، إذا تضمن جرح انفتح جرح آخر. لذلك الشاعر أكيد جزء من المجتمع، اللي هو لسان المجتمع اللي يحسب ألمه. الشاعر الحاضر اللي يضع يده على الداء ومن هنا يقرح الدواء. صحيح. أحمد المنتشري، إيش كتبت أنت بالنسبة للوضع العربي؟ والله أنا مثل الشيء اللي أثارني كثير، خلينا نخش في السياسة مرة واحدة. الشيء اللي أثارني اللي هو الاتفاق اللي صار بين إيران وأمريكا على عملية التفاعل النووي اللي طلعوا فيه. فطبعا بكيت الحال العرب إلى ما وصل عليه. فطرحت قصيدة إخلالية سميتها سموم الشرق. حلو. أي نعم. أستأذنكم إذا ممكن أرجيها. تفضل. أقول: بانت سموم الشرق مثل الجائلة، والغرب سلم للشروق مسائلة، حتى ظهر للناس مضمون الهدف في مؤتمر وكل جواب سائلة. وما عرضنا قصة في بعضها من دجلها لفراتها للنائلة، عزاه يا مجد توارت هيبته، والغرب تردم بالترابة هائلة. من بعد ديفت جاء أوباما واكملت الصورة السوداء وزاد المائلة، كان الهدف سلمي وخافيها خطر، واصبح يرجعها عشان الرائلة. ما يدري اني له فطين ومنتبه، وان المواقف بينت العائلة، هذا تحالف بينهم، وان الثمن مقبوض يا جعل تزولها زائلة. ومواقف الأمة تبين ما خفى، والفرس تهدف بالقديمة حائلة. وإن كان في مشهد مفاعل يصطدي باليمامة مفاعلية وخائلة. إن كان في مشهد مفاعل يصطدي باليمامة مفاعلية وخائلة. أبو فهد حزم الديار وعزها، أطفال هبهم بالصدور النائلة. سلمان زي نجوم الرجولة وشيخها، بالحزم أثبت للعدو بفعائلة. رد اليمن والشام بإذن اللي خلق، راجع لنا والقدس لبى جاهلة. وننبه النيروز في غصف الدجا، الورد يقبل ما يزين اسماعيله. قد قالها المختار قائد أمتي، سأبي وأمي يا رسول قائلة. ما بعد كسرى للمجوس مكانة، ولا بعد قيصر للمعادي طائلة. فالله يسدد يا ملكنا خطتك، يلا وحجج للمريك بعائلة. والسلام عليكم. السلام.
هذه قصيدة كفيت ووفيت فيها صراحة. ما شاء الله عليك أبو عبد العزيز، ما قصرت. الله يعطيكم العافية. الله الحمد لله. يخليك. وأنت من اللي في زمن الصمت يتكلم الحرف عنده أكيد. الحمد لله. إن شاء الله تعالى إنه حرفنا يتكلم بالحق دائما بإذن الله. إن شاء الله. وأكيد الشاعر المبدع اللي مثلك وشرواك دائما يكون هم العربي والهم القومي والهم الوطني يكون أولويات إبداعاته. أكيد أكيد أكيد, أكيد. لا شك. أكيد. الألم والمعاناة يفجران دائما القريحة. قصيدة المعاناة هي القصيدة الأقرب للواقعية وأبعد عن الخيال. أكثر قصيدة لأحمد المنتشري كانت عبارة عن معاناة صحية. والله يعني أعظم معاناة الذات، لما يعاني الإنسان مع ذات. نعم. هنا تكون المعاناة وجهها الحقيقي. عندي قصيدة اللي هي تاج الزمان. تفضل. طبعا من خلال ما تسمعونها تعرف تحواها. أقول فاد الزمان وداع باللهفة بنبض عاشقين، واهتز كف الشوق وانهلت معه ذكرى زمن. من بعد ما كان الأمل مفقود وأيامها تشين، حتى الليالي ما قوت ترويه وعذبها أسل. اليوم فاد الحب واشتعلها بعد فرقة سنين، والهان فاض الصبر حتى دمعة الفرقة ظرفا. يا فرحة أيام الوصول ولوعة أشواق الحنين، يا روح تعزف في رجل الغالين موال الشجن. عامين حل الضيم بعيون الأمل وامسى حزين، والروح ملت بانتظارات الزمن حين يشهدن. يجعلني فدية عيون، يجعلني فدية عيون ما بهل مسامحين، يجعلني فدية بقايا الحب ويدين ارجفا، يجعلني الشمس ظل وللوفاء جسر العين، ويعل لوعات الفراق تفوف بارواح تئن. من حجبة أيام الفرح حتى غدا هم المتين، والحلم كان قدم جفون الطير في لون الكفن. سلام. من حجبة أيام الفرح حتى غدا هم المتين، والحلم كان قدم جفون الطير في لون الكفن. دري صبرك في الحكاية ما روى السر الأنين، بالخين غافي بين حجبات المحاني ممتهن. انفض غبار الدين واللوعة ومد الساعدين، احضن خيال مر في طيفي وفي نبضي سكن. فنشهد ان الطيف مثل الغيث حتى انا يزين، يروي جفاف البيد له حولين، يروي جفاف البيد له حولين. ما جاه المزن عله تعود الروح، يا كف هدالي وردتين. يخف من صدري انينها تعذبها الزمن. يا حلم ينبه هز كتف، يا حلم ينبه ثم هز الكتف حتى من كذين تصحى ويرجع نبض غادرني وعيشنا الحزن. الله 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 على هالإبداع. وأنت مو غريب عليك الإبداع بالفعل أخوي أحمد، ولأني أنا من الناس اللي متابعينك وأعرف قوة شاعريتك وما شاء الله عليك يعني. الله يعطيك العافية وشارع فيها من يسلمك. برنامج جميل. الله يخليك. كشاعر أنت كتبت ما شاء الله بكل أنواع الشعر. شعر التفعيلة هو من أنواع الشعر المتواجد الآن على الساحة الشعرية، كتبت فيه؟ نعم كتبت فيه، ومن ضمن الكتابات في كان سربت كاشف يا زمن. طبعا تم نشرها في مقامات أدبية. نعم. صحيفة الصباح الصيفية. كانت يعني محاولة في شعر التفعيلة، وما يمنع الإنسان أنه يحاول، بس إن شاء الله تكون جميلة. تفضل. أقول شربت كاسف يا زمن حتى تملت الآه، وهديت لي ثوب الشجن والروح ما تقواه. ليه يا زمن ليه يا زمن يمي بطعنات القسيس، ليه يا زمن يمي بطعنات القسيس. مليت دربي بالمحن وش باقي ما سويت. أتعب في روح وكل جروح، والآه تعبت والألم
يصيح وش خليت يا هو وش خليت والله تعبت وش كاسك يا زمن. كنت تحسب العالم سوا حتى الألم فيني ضوى وما حسبت إن الوحيد اللي مع هاته عنيد. أقول يا روح الجروح ليه الأمل يقتل طموح والليل ليه حل الصباح. العمر وانفات الصباح والنوم ليه ناض وبرد. اتذكر أيام الأرق هناك حيث اللي مضى هناك حيث اللي مضى هناك حيث اللي مضى الوجد يا جمر الغضا. واليوم يا عمري كفى حروب من شعري وفى حتى بكت ساعتك يا زمن. لديت في وجه الزمان كتاب مزق الزمن حتى غفى لونه ما تعب فقد روح الأمان والله. ولا عمري شكيت كاس الزمن منها ارتويت شربت وأشملت التعب مهما نفد يبدأ الألم فينا سمه حزنا بكل الأوسمة. اسم التعب عشق الفصول يبقى الطرب أقرب طريقة للحلول خلاص. يا نبض الزمن اليوم عمري لك وطن ورميت ما فات ومضى راضي على حكم القضاء. مهما قسى يبقى على قلبي رضا مهما قسى يبقى على قلبي رضا. الله الله. يعني هذه أنت معتبرها قصيدة لكن ما شاء الله عليك يعني قصيدة رائعة. الله يعطيك العافية. الله يسلمك. محاولة على التفعيلة. جميل التفعيلة يعني تعطي مساحة للخيال في إنه يبدأ فيه. وشعر جميل صراحة. أنا يعني أحب أسمع شعر التفعيلة وفي شعراء كثير أبدعوا بشعر التفعيلة اللي منهم الشاعر مسفر الدوسري. يعني كثير شعراء أبدعوا بهذا المجال. نعم. والشعر التفعيلة بالنسبة تعطي مساحة للخيال في إنه يبدأ في القلم إنه يعني يضع بصمة من خيال الشاعر بالفعل. وأنا بودي إنه يكون يعني طول الوقت أكثر لكن إنه الوقت يداهمنا. وأنا حابة أسمع منك آخر قصيدة نودع فيها مستمعينا تختار لها لنا. أبشر بالخير. في عندي قصيدة اللي هي فلسفة عشق. نعم. أنا كنت ودي أطلب هذه القصيدة منك صراحة بس قلت خليها لأني أنا مجهزة يعني كاتب عندي إنه حتى موجودة عندي بدي أطلبها. كذا غيرتها. لا حابة نسمعها منك. أوكي. تباريح القصيد وهيجن الصوت الغلا والبوح ونار العشق وانفاس الغرام وبعدك الجاسي. تباريح القصيد وهيجن الصوت الغلا والبوح ونار العشق وانفاس الغرام وبعدك الجاسي وغيم الشوق وارباح العوادل والوله والنوح وطيف الروح وازهار اللقاء ومذكر الناس وريح الهجر ووجاع السنين وعليك المجروح ودمع الضيم واوتار العذاب تهدم انفاسي وحب الذات واوتاد الانا من طارق ملوح ونبذ الطيب وتغريب الوفاء يا جرعة جراسي كذا حالي وانا اللي مانع الا من كتب باللوح. كذا حالي وانا اللي مانع الا ما كتب باللوح. انا ادري لو تجرعت الهدايا ممتلكات يا بسأل يا فدا عزف البلابل يا حمام الدوح متى ينسى هديلك وانك المجروح ويواسي. أبسأل يا فدا عزف البلابل يا حمام الدوح متى ينسى هديلك وانك المجروح ويواسي. متى روحك تعاني اللهفتي وتوافق المصلوح وتنقش فلسفة عشب الغوالي بين الأقواسي. متى يهيه بتوافق حظوظي نبها والروح متى تسمو النوايا في وفاها ويحتمي راسي. أبصر وأترجى يمكن وداق الأمل بتروح ويأتي الغيث ويبل النوايا وتظهر أطراف. الله الله. وختامها مسك هذا القصيدة الرائعة. الله يعطيك. وما قصرت. وأنا باسم مستمعين إذاعة عمان FM مستمعين برنامج هلا وغلا أقول لك مشكور أخي أحمد على هذا اللقاء الرائع الشيق وعلى هذا القصائد اللي أمتعتنا فيها الليلة. ما قصرت. وأنا أيضا أشكركم تحت الفرصة لي الالتقاء بجمهور هلا وغلا وهذا من الأشياء الجميلة اللي تدعم أحمد المنتشري كشاعر وكإنسان. شكرا لك أستاذ شاهة. شكرا لفريق العمل معاك الكنترول الإدارة البرنامج الإذاعة
أشكركم، وأتمنى أن يكون قدمت شيء جميل، وأتمنى كنت ضيف خفيف على برنامج. ما شاء الله عليك، ما قصرت أبو عبد العزيز، وإن شاء الله راح يكون لنا لقاءات ثانية معك إن شاء الله. يشرفني ذلك ويسعدني أستاذ شيخ، بارك الله فيك. حياك الله أخوي مرة ثانية، يا هلا فيك. هلا حياك الله. هلا. يا خفيف الروح كيف انتو، يا شفا قلبي من عواقر، ترحموني لو تكرمتو بالوصل وانا من اشفاقه، مر وقت اللي ولا بنتو انتظر من طول فراقه، ترحموا ذا الروح لا خنتو لينكم بالشوق تواقه، مر وقت اللي ولا بنتو انتظر من طول فراقه، ارحموا ذا الروح لا خنتو لينكم بالشوق تواقه. يا خفيف الروح كيف انتو، يا شفا قلبي من عواقب. مني لذاعتنا محبة وتقدير، مني لذاعتنا محبة وتقدير، يا الغالية يا العالية يا النبيلة، منها صباحات الوطن كلها خير ومعها نعيش أحلى الليالي الجميلة. حاولت أعبر لك عن الحب تعبير، وطرز اسمك في قوافي جميلة، وانثر بها شعري ورود وعصافير وانغام وأحلام وغدير وخميلة، لكن عجزت ألقى لها أي تصوير بالشعر وصفك حالة مستحيلة.